شو إجا ببالك تشوف فيلم قديم لهالدرجة؟ القدماء عندهم كل شي، لهيك بيقولوا تقليدي. قصدك ما لقيت شي بالجديد مثل يلي لقيته بالقدماء ما؟ يعني بحب الشغلات اللي بتزيد قيمتها مع الوقت. وعدني يمان. وعد؟ مو لتعرف بالأول بشو بدك توعدني؟ وعد وخلص. بوعدك كون معك من كل قلبي. تقلنا بالأكل كتير. ايه عن جد؟ ايه، ما رح تنامي؟ شو عم تحكي؟ أي نوم؟ شوف الشمس كيف بلشت تطلع. قد ما كان بنستفاد إذا نمنا شوي. أنا عندي شغل وبلا نوم صعب اشتغل. برأيي ممكن نضل عم نحكي شوي تاني. نحكي. برأيك تعارفنا ببعض كان صدفة ولا القدر ساقنا؟ ما بعرف. أنا بقول ما في شيء اسمه صدفة، في قدر وتوافق. فريد. قولي عايشة. لا تطلع فيني هيك. كيف عم بتطلع؟ يعني هيك. طيب حاضر. قلك شغلة، أنا شعلت من جوا. رح روح أشرب مي، جبلك؟ إيه صار بدها.